ديالنا نقطة بيضاء، نقطة إيجابية ربما كنضيفها للسجل ديالي الكروي، خاصة وأنه ما بين قوسين ضاع لي اللقب ديال الدوري مع اتحاد الزمالك الخميسات في ظروف ربما كانت غامضة في آخر الجولات. كانت بعض التأثيرات السلبية على الفريق اللي خلانا أننا نضيعوا اللقب ديال الدوري، وكنت أنا صراحة متحمس جدا أننا نفوز بهذا اللقب لأنه هو اللقب الوحيد اللي باقي ما فزش به يعني داخل المغرب. واحد الجزء من ربما من المهمة وصلنا له، بعض الأهداف، جزء من الأهداف يمكن وصلنا ليه، منها ربما تحقيق هذا اللقب ديال الدوري اللي غاب الموسم الماضي على نادي الوداد. لكن بالمقابل هناك واحد المجالات كبيرة من الناحية التقنية، من التكتيكية، البدنية، حتى من الناحية الذهنية ديال اللاعبين مازال محتاجين فيها بعض الوقت للعمل، لأنه أشياء لازم نصلحوها باش الفريق يرتقي لمستوى أفضل وتصبح عنده هذيك الشخصيه، ليس فقط الشخصيه يعني تكون عنده القوه الذهنيه والحضور يعني ديال الشخصيه في الملعب، ولكن يكون حتى هذاك الفرض ديال الشخصيه الكرويه، يعني من الناحيه التقنيه والتكتيكيه خاصنا نوصلوا للمستوى اننا نفرضوا الاسلوب ديالنا ديال اللاعب سواء داخل الوطن او لا خارج الوطن، باعتبار انه الان اصبح النادي يبحث على بناء صوره قويه لنادي الوداد خارج المغرب. المهمه لما رضيت بها وقبلت انني نتسلم فريق الوداد، فانا كنت عارف على انه الوداد يبحث على دائما الافضل. انا تنقول انه دائما اي مدرب تيبغي يبحث على الالقاب، خاصو تيبغي يكون في الواجهه، فخصو يبحث على الاماكن اللي فيها هذا الضغط، والوداد من بين الاماكن اللي فيها الضغط. ولكن لما تينجح فتنظن انه الخير كله تيرجع عليه من الناحيه المعنويه، من ناحيه ديال الاشهار ديال الطاقم التقني كله، من ناحيه حتى ديال التواجد على الساحه سواء المحليه ولا الافريقيه. تظن انه كل هذه استفاده ممكن نستفدوها بالتواجد ديالنا في نادي الوداد. طبعا لا، لانه احنا لما استلمنا يعني الامور، زمام الامور ديال في نادي الوداد، كان صحيح انه النادي كان في المرتبه الاولى، ولكن كان بنفس عدد النقاط ب 31 نقطه مع الدفاع الحسن الجديدي. الرجاء كان على بعد 4 ديال النقاط، نهضه بركان كانت على بعد 3 ديال النقاط، طنجة على بعد 5 ديال النقاط، يعني كانت تقريبا 5 ديال الانديه كلها متنافسه يعني وموجوده يعني على اللقب. الحمد لله انه قبيل انتهاء الدوري المغربي بجوج ديال الجولات فاحنا وسعنا الفارق ديال 7 نقاط على الدفاع الحسن الجديدي، 10 نقاط على الغريم التقليدي الرجاء. تنظن انه قطعنا شوط اكثر من رائع في تحقيق هذا اللقب، لكن كيف ما قلت لك انه توجد بعض النواحي اللي المفروض علينا اننا نزيدوا نشتغلوا عليها ونركزوا عليها باش نطوروا المستوى العام ديال الفريق. كل يوم دائما الشك دائما عندي حاضر، يعني هناك واحد القسط من الشك، لانه احنا كعارفين ان كنتعاملوا مع تقريبا 25 لاعب في الفريق. المدرب لا يضمن مردود اللاعب انسان، حتى هو يتاثر كجميع الناس العاديين، لانه حتى هو عنده عائله، عنده واحد المحيط كيعيش فيه الاسري، كاين واحد المحيط ديال العمل في داخل النادي، كاين محيط ديال الاعلام، كاين المحيط ديال الجماهير. ربما هذه الضغوطات كلها ممكن تاثر سلبيا، وفي بعض المرات كتاثر ايجابيا على المردود ديال اللاعب، وبالتالي المدرب ما تيكونش يعني تيضمن المردود ديال اللاعب، وبالتالي دائما الشك حنا داخل على اساس انه دائما عندنا عمل باستمرار. هذاك الكوتشينغ اللي المفروض كيتعمل فقط يعني في نهايه الاسبوع اثناء المباراه، حنا كنعملوه يعني منذ اول يوم ديال التدريب ديالنا في الاسبوع باش نحضروا اللاعب ذهنيا على اساس انه يكون حاضر على الامور التكتيكيه اللي كنتفقوا عليها اننا غادي نلعبوها. وكيف ما قلت لك دائما هناك دائما خصاص بالنسبه لنا حنا كفريق الوداد، حنا ما وصلناش للقمه ديالنا من ناحيه التقنيه.